السلام عليكم الاخوان، تبارك الله عليكم، كلشي مزيان. اليوم هذا الفيديو خاص بالناس المبتدئين اللي ما كيفهموش في الايفون بزاف. هاد الميزه اللي غنشرح اليوم كتهم حتى الناس اللي كيفهموا في الايفون وكينساوها. بعض المرات كيخسر لك شي بوطون في التليفون، واخا الايفون ما كيخسر فيه حتى شي بوطون، الحمد لله عمره ما خسر لي شي بوطون، عمرني ما وقفت على هاد الميزه. ولكن بعض المرات كيخسر لشي واحد شي بوطون في الايفون ديالو، كيديه ديريكت للمعلم وما عارفش بانه كاين واحد الميزه كدي بانيك هنايا في الريكلاج. هاد الميزه عارفينها بزاف، يعني هذيك البوطونه ديك الدواره كحله اللي كتكون في وسط هذا، ولكن راه كينساو بان تما كاين بزاف ديال هاد الاختيارات اللي اي بوطونه خسرت لك في التليفون، سواء بوطونه الهوم الوسطانيه باش كتخرج، سواء البوطونه باش كتسد التليفون، سواء بوطونه الصوت، سواء بوطونه الميوت، كلشي كاين تما. وتقدر ديباني راسك بلا ما تمشي للمعلم الا كنتي من الناس اللي كيحترموا الحجر الصحي وما كي ما فيه اللي يمشي عند المعلم، ولا ما عندوش الفلوس، ولا المهم كيما كان السبب. المهم تقدر ديباني راسك بهاد الميزه هادي. غادي ندخلوا الريغلاج، غادي تهود اسيسيبيليتي، ها هي باللغه الفرنسيه، اللغه العربيه تسهيلات الاستخدام. غادي تدخل ليها، غادي تهود توشي ها هي، غادي تدخل ليها الفوقانيه، غادي تاكتيفيها، غادي تطلع لك ديك النقطه كحله. راه بزاف الناس كيعرفوها، ولكن راه ما كي راه فيها بزاف ديال الخيارات، فهمتي؟ راه ملي كتخسر لك شي بوطونه كتنساها وكتمشي ديه للمعلم وانت ما عارفش بان. المهم ما عليناش. في الاول كتكون غير هكذا، كتبقى تخرج، ها هي كتبقى تخرج، كتكون فيها غير وحده. انا ملي ما كيكونش عندي الجيل برك كنخدم بها بزاف. علاش؟ لان ساهله، ما كتبقاش تبرك على ديك البطونه الوسطانيه، تقدر تخسر لك شي نهار. هذه ساهله، كتحطها فيما بغيتي ما كتبقاش كحله، كتختفي، لا ميكت على شويش كتختفي. المهم، شنو البطونه اللي خسرت لك؟ كتجي لهنا بيرسوناليزي دو ميني بارون، كتدخل ليها. في الاول كتكون غير وحده كما قلنا، كدير زائد. شنو البطونه اللي خسرت لك؟ كتدخل ديك زائد، خسرت لك البطونه الصوت اللي كتزيدها هي، كتبرك عليها، كتعلم عليها، كدير اوكي. شنو خسرت لك عاود؟ بطونات الصوت اللي كتنقص، كتدخل ديك زائد، كتبرك على الزائد هنا ولا ناقص. الا بغيتي تنقص، الا بغيتي تحيد وحده كدير ناقص، بغيتي تزيد كدير زائد. المهم انت زدتي خيار اخر كتدخل ليه. شنو خسرت لك؟ البطونات الصوت اللي كتنقصها هي، كتتعلم عليها، كدير اوكي. شنو خسر لك عاوتاني؟ كدير زائد اخرى، كتدخل ديك زائد. شنو خسرت لك عاوتاني؟ أه... الا بغيتي تسد التليفون، هذيك اللي الفوقانيه، ولكن الا سديت التليفون غيوقف ليا التسجيل. ها هي، الا خسرت لك البوطونه اللي الفوقانيه اللي كتسد التليفون هي هذه، ولكن انا الا درتها غيوقف ليا التسجيل. المهم، شنو اخر هنا؟ بوطونه الميوت نسيت عليها كاع، شنو سميتها؟ كوبي لو سون، كتعلم عليها، كدير اوكي، فهمتي؟ المهم نخرجوا دابا. ملي كتبرك على ديك البوطونه كحله كيطلعوا لك. خسرت لك بوطونه الصوت فوق اللي كتزيد، ها هي اللي كتنقص، ها هي بوطونه الميوت، ها هي بوطونه الميوت، بلاتي نحيدها باش تبان لكم. بوطونه الميوت ها هي، وهذه كتبقى تخرج بها، ولا الا ضربتيها جوج ضربات كتعطيك اللي فاتحين، فهمتي؟ كاين تما بزاف، فهمتي؟ وندير زائد اخرى. بغيتي مثلا دير سكرين شوت غير من تما، ها هي سكرين شوت، كابتشور ايكران. بغيتي مثلا نوتيفيكيشن، بغيتي سبوت لايت المركز البحث، تبقى تدخل لي غير من الا ضربتي من تما. المهم انا ملي ما كيكونش عندي الجبر كنستعمل هذه. كاين بزاف الخيارات هنا نخليكم تكتشفوهم. المهم الازرار اللي مهمين اللي كاينين في التليفون راه طرقت ليهم.
هادشي اللي كاين في هاد الفيديو د اليوم، والسلام عليكم.